القصة اللي هتسمعوا تفاصيلها دي تأكدوا إنها هتبكي عينيكم وقت سماعها. حكاية حكاها زوج عن زوجته المصرية الأصيلة بنت الأصول. الزوجة انتهت حياتها من 8 سنين، ومن وقتها والزوج وكل أهل محافظتهم بيتكلموا عنها. إيه اللي قاله الزوج عن زوجته؟ وإيه اللي عملته الزوجة مع أهل محافظتها خلاهم فاكرينها لحد دلوقتي؟ كل ده وأكتر هنعرفه مع بعض في الفيديو ده. ناصر وندى اتقال عنهم إنهم مثال للزوج والزوجة الصالحين، الأمن والأمان اللي بجد. بعد 8 سنين من انتهاء حياة الزوجة والزوج لسه فاكر إيه اللي عملته مع زوجته بالظبط. كتب لها رسالة رثاء حكى فيها إزاي قضى معاها أجمل سنين عمره وكأنها في الجنة. سنة خطوبة و7 سنين جواز، لا عمرها اشترطت عليه في حاجة، ولا قالت لون دهان، ولا قالت نوع سيراميك. حتى أم زوجها لما لمست حنيتها وطيبتها دي فيها سألتها في الخطوبة نفسها في ايه يعملوه في الشقة بتاعتهم. وقتها كان رد الزوجة انها مش عايزة غير زوجها وبس. بعد الجواز قضوا فترة مضغوطين من قلة الفلوس والحالة المادية. وقتها لا اشتكت الزوجة من قلة الفلوس ولا عمرها طلبت من زوجها حاجة فوق طاقته. بيحكي عنها زوجها الكلام ده وهو واضح عليه التأثر والحزن الشديد على فراقها. بيحكي عن شدة حبها ليه وتعلقه بيه، لدرجة انه لما قال لها في مرة ان هو عايز يسافر علشان يزود دخله، كان ردها عليه إنها مش عايزة من الدنيا غير وجوده، لا عايزة فلوس ولا عايزة حاجة، كل اللي عايزاه إن هو يفضل جنبها لغير حب ما بعده حب. بيحكي عن أوقات عصبيته عليها وقت ما كانت لسه عايشة. بيقول إنها كانت بلسم خالص معاه، بتمتص غضبه وعصبيته وتهون عليه كمان. كانت مقدرة ضغط الشغل اللي هو فيه، وكانت مقدرة اللي بيشوفه فيه. باختصار كانت زوجة صالحة بجد. من حنيتها على إخوات زوجها وأهله فضلوا لحد دلوقتي من وقت رحيلها لحد الآن فاكرينها، فاكرين كل حاجة طيبة كانت بتعملها معاهم، ودموع وحزن كل ما تيجي سيرتها. حتى أهل محافظتها محافظة كفر الشيخ بيقول الدكتور ناصر إنهم لحد الآن فاكرين زوجته، وكل ما حد فيهم يروح السعودية بيروح يعمل لها عمرة ويدعي لها هناك. بيحبوها جدا وبيحبوا كل صفاتها الطيبة ومعاملتها معاهم. وقت ما كانت ماسكة معمل طبي في كفر الشيخ افتكر الزوج وقت ما كان بيمر بظروف صحية سيئة. وقتها سأل زوجته لو مش قادرة تكمل معاه أو لو عندها رغبة في الانفصال، لأنه كان شاكك إن هو تعبان وظروفه هتتعبه على الآخر. وقتها زوجته ردت عليه إنها عمرها ما فكرت تسيبه ولا عمرها تفكر تسيبه، حتى لو إيه حصل. هي مش لاقياه في الشارع علشان تسيبه بمزاجها ولا حتى بمزاجه، هي بتحبه ومرتبطة بيه وهيكملوا حياتهم مع بعض على الحلوة والمرة. بيوصف الزوج نفسه حاليا إن هو عايش في حالة من التوهان، والدموع ما بتلحقش تنشف غير وينزل غيرها من حزنه عليها. عايش عن طريق المهدئات وعلى أمل إن هم يتجمعوا في الآخرة سوا.